مر معنا الحديث العظيم الفضل الكبير انه اي خطوه الانسان ماشي للجمعه ربنا يكتب له اجر سنه كامله بصيام وقيامه، لكن قال لك بكر وابتكر، بكر وابتكر. قالوا تاكيد للبكور، واحدين قالوا بكر يعني تصدق طيب ومشى بدري للصلاه. عشان شنو؟ عشان ما يفرق بين اثنين، لانه تخطي الرقاب يا اخواننا يا الله يا رب العالمين، من تخطى الرقاب يوم الجمعه فانما هو جسر يتخطاه الى نار جهنم والعياذ بالله. يا اخي هو جاي يصلي ولا جاي يخش النار؟ عشان كده الإنسان ما يتخطى الرقاب زي ما بين الرسول الكريم عليه الصلاة والسلام عليه الصلاة والسلام. عشان كده الإمام مالك عنده كلام جميل يا أخواننا، قال الناس اللي بيجوا يوم الجمعة يجوا بدري، قال يقعدوا بالدور يقعدوا بالصف عشان ما نخلي فرقات يجوا الناس المتأخرين يتخطوا. عشان كده الناس يتراصوا زي تراص الصلاة طالما هم جالسين في المسجد ويذكروا الله سبحانه وتعالى. برضو عندنا من الغلطات انه الواحد جاء والامام على المنبر وجلس بعد ما الامام يجلس بين الخطبتين يقوم يصلي، ده ما محل صلاه. وخلاف العلماء في المساله دي تعرف شنو؟ واحدين قالوا يصلي ركعتين حتى لو الامام على المنبر، ويمكن يكون ده القول الراجح ديل الشافعي والحنابلة، لأنه النبي عليه الصلاة والسلام قال إذا دخل أحدكم المسجد يوم الجمعة والإمام على المنبر فلا يجلس حتى يركع ركعتين أو يصلي ركعتين وليتجوز فيهما، يعني يصليهم سريع. النووي رحمه الله قال لا ينبغي لأحد سمع هذا الحديث أن يعدل إلى غيره، لكن في ناس قالوا الصلاة تحت المسجد ذات حرام يوم الجمعة ديل المالكية، وبعدين قالوا مكروهة زي الحنفية. المهم كلهم متفقين سواء أنت صليت ولا قعدت ما بتقوم أثناء الإمام بيخطب ولا في الجلسة، هي الجلسة بين الخطبتين ذاتها ما بتقضي عشان أنا أصلي ركعتين. فعشان كده دي من الأخطاء إنه الواحد بعد ما قعد يقوم يصلي ركعتين، وإنما يكون جالس ينصت للخطبة لحد ما يفرغ الإمام من الخطبة، والخطبة زيها زي الصلاة. طيب أنا جيت مسبوق يا إخواننا، حصلت ركعة من الجمعة، حصل لي أجيب الركعة الثانية، طيب الركعتين فاتوني، الركعة الثانية ذاتها ما حصلتها، هنا الجمعة فاتتني يا إخواننا، لقول النبي عليه الصلاة والسلام من أدرك ركعة من الصلاة فقد أدرك الصلاة. يلا أنا ما أدركت ولا ركعة، هنا في الحالة دي بيصليها ظهر، لكن بالسهولة كده أصليها ظهر؟ لا، المسجد ده بصلي بدري، اشوف المساجد اللي بتصلي بعده امشي احصل الجمعه. يا اخواننا ما حاجه سهله انه الجمعه تفوتني عشان اقول والله يا الجمعه فاتتني وقالوا لي صلي الظهر، لا لا ما بالسهوله كده يا اخواننا. صلاه الجمعه تفويته صعب وكبير عند الله سبحانه وتعالى. صلى الله على رسول الله.